رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل في محكم التنزيل: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يروي لنا الإمام البخاري والإمام مسلم عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله أي المسجد وضع أول؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: المسجد الحرام. قلت ثم أي؟ قال: المسجد الأقصى. قلت كم بينهما؟ قال: 40 سنة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وفي كل حين. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، خطبتنا اليوم هي إسراء الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. إن رحلة الإسراء والمعراج معجزة كبرى لحبيبنا ومصطفانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذه المعجزة جاءت بعد محن كثيرة. أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالدعوة الإسلامية، وعندما أعلن النبي صلى الله عليه وسلم بالدعوة وهو المعروف بين قومه بالصادق الأمين، صدوه واعتدوا عليه وآذوا أصحابه رضي الله عنهم، لدرجة أن عائلة بأكملها يمر عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقول صلى الله عليه وسلم: صبرا آل ياسر فإن موعدكم الجنة. اعتدوا على هذا الرجل الكبير حتى مات من التعذيب. وجاء أبو جهل وطعن سمية بنت خياط في عفتها فماتت. وجاء أمية بن خلف ليعذب بلال بن رباح ويضعه في الصخر. وجاء أبو جهل وقطع أذن عبد الله بن مسعود وهو يجهر بكتاب الله. كل هذا والنبي صلى الله عليه وسلم يتحمل ويصبر على إيذاء قومه. حسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، وأي فتنة أشد من ذلك. حتى أسلم عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وأسلم حمزة ابن عبد المطلب عم النبي صلى الله عليه وسلم. اجتمعت قريش على حبيبنا محمد صلى الله
الصفي الكبير على النبي وأصحابه، ولكن الحصار على بني هاشم وبني عبد المطلب ألا يتزوجون منهم ولا يزوجوهم ولا يبتاعون منهم ولا يشترون. يصف لنا سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه فيقول: ذهبت فوجدت جلد بعير فأخذته ثم شويته فصبرني ذلك 3 أيام. أي شدة هذه، حتى أن هذه الصحيفة أكلتها الأرض ما عدا كلمة الله جل وعلا: باسمك اللهم. ويشتد الحصار بالحبيب محمد صلى الله عليه وسلم أكثر من حصار 3 أعوام. يأتي عام الحزن فتموت فيه السيدة خديجة رضي الله عنها، وإن من نعمة الله على محمد صلى الله عليه وسلم خديجة وزته رضي الله عنها. وتسير السيدة خديجة رضي الله عنها فيقول جبريل الأمين: هذه خديجة يا محمد قد أتت ومعها هدام، فبشرها بقصر في الجنة. ويموت في نفس العام أبو طالب. ويشتد العزاء بحبيبنا ومصطفانا صلى الله عليه وسلم بعدما هاجر أصحابه إلى الحبشة. ذهب الرسول صلى الله عليه وسلم إلى الطائف لعله يلتمس شيئا من أهل الطائف. رجل واحد يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكنه لم يجد أحدا، حتى أنه تضرع إلى ربه جل وعلا: اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس. هنا ارتجت السماء ونزل جبريل الأمين ومعه البراق إلى حبيبنا ومصطفانا صلى الله عليه وسلم. فلما جاء يركب البراق شمس البراق فقال جبريل الأمين: والله يا محمد ما ركبك أفضل من حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ويذهب النبي صلى الله عليه وسلم ومعه جبريل على البراق، فيقول جبريل عليه السلام: انزل يا محمد فصلي هنا. ويصلي النبي صلى الله عليه وسلم فيقول له جبريل: يا محمد أتدري أين صليت؟ قال: لا. قال: إنك صليت بطور سيناء. ثم يذهب البراق فيقول: انزل هنا فصلي. ثم يقول: يا محمد أتدري أين صليت؟ يقول: لا. يقول: صليت في بيت لحم حيث ولد عيسى عليه السلام. هكذا إخوة الإسلام والإيمان في هذه الرحلة يأتي حبيبنا ومصطفانا صلى الله عليه وسلم ويربط البراق بالحلقة التي يربط بها الأنبياء ويصلي بالأنبياء جميعا بأجسامهم وأرواحهم. يصلي بهم الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، ثم ينطلق النبي صلى الله عليه وسلم إلى السماوات العلى لنريه من آياتنا الكبرى. نسأل الله جل وعلا أن يتقبل منا صالح الأعمال. أقول قولي هذا، أدعو
الله جل وعلا مع الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. يقف جبريل الأمين ويقول يا محمد لو تقدمت لاحترقت، ولو تقدمت أنت لاخترقت. ويحيي حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم التحيات لله الصلوات الطيبات، فيقول الله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. فلم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يعرف الأدبية أبدا، فيقول السلام علينا ورحمة الله وبركاته. نسأل الله جل وعلا أن يجعل هذه الكلمات والمناسبة العظيمة أن تكون عبرة لنا جميعا بالمحافظة على الصلاة. يأمر الله جل وعلا محمد صلى الله عليه وسلم ويأتيه بهدية عظيمة ألا وهي الصلوات، يأتيه ب50 صلاة. ولم يتردد رسول الله صلى الله عليه وسلم لأمر ربه حتى يصل إلى السماء السادسة. هنا ينزل فينادي عليه موسى عليه السلام ويقول ما فرض ربك عليك يا محمد؟ فيقول فرض علي 50 صلاة. فيقول موسى عليه السلام اذهب إلى ربك فاسأله التخفيف. فيذهب النبي صلى الله عليه وسلم ويعود لموسى عليه السلام ويذهب ويعود حتى فرض على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم 5 صلوات في اليوم والليلة وأجرها 50. ثم يذهب الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم في جزء يسير من الليل إلى أهل مكة، وتأتي هانئ بعدما يشرح الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم لها وتقول له يا محمد لا تخبر قومك. ويخبر الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. ولما يعلم الصديق رضي الله عنه يقول إني أصدقه فيما أبعد من ذلك، أصدقه بخبر السماء. نسأل الله جل وعلا أن يجعلنا من المتقين يا رب العالمين، وأن يجعلنا من المحافظين على صلاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ارزق مصر الأمن والأمان يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه يزدكم ولذكر الله أكبر. الله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.